السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير ومرحبا بكم فيديو جديد على القناه. اليوم بغيت نشارك معكم هاد لي كيك بطبقه ديال الجبن والمذاق ديال الحامض. كيجي زوين بزاف، المذاق رائع متميز. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه وغادي يعجبكم اكيد. دابا نشوفوا المكونات والطريقه ان شاء الله، ولكن تبعوا الفيديو مزيان باش ينجح معكم وطبيعه الحال مع النصائح. هنا عندي في المكونات 4 ديال البيضات يكونوا بحرارة المطبخ، وعندي 150 غرام ديال الزبدة حيوانية حتى هي تكون بحرارة المطبخ، تكونوا جابدينها من قبل من الثلاجة على شكل بوماد. وعندي هنا السكر، هنا خلطت ما بين السكر الاسمر والسكر الابيض. تنبغي لي كيك ما يكونوش حلوين بزاف، داكشي علاش كنضيف السكر الاسمر. عندي هنا في المجموع 120 غرام. وهنا عندي كاس ديال الحليب السائل. هاد الكاس ديال العنبه راه عندي الكبير ماشي الصغير صافي. وعندي هنايا الدقيق الابيض ممتاز دائما 350 غرام، وعاد نشوف شحال غادي يدخل ليا، يعني عيني ميزاني. وهنا عندي الخميره ديال الحلويات، تقريبا 12 غرام ديال الخميره ديال الحلويات، يعني ساشيه ونص تقريبا. هنا عندي 14 غرام ديال الفاني وحامضه معصره، يعني عصرت حامضه وحكيت القشره ديالها رقيقه، يعني في ديك الحكاكه رقيقه. وقبيصه ديال الملحه. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو في لي كيك. هنايا بالنسبه للطبقه ديال الجبن غادي نحتاج الجبن كريمي. انا هنا استعملت ماسكاربون. الا عندكم فيلادلفيا ولا شي نوع، المهم يكون كريمي وصافي، يكون عادي. وهنا عندي 2 ديال البيضات و60 غرام ديال السكر سنيده. بالنسبه اللي كيبغي الحلاوه يزيد كتر، يعني 100 غرام. انا جاتني هي هذيك في الحلاوه 60 غرام. وقشره ديال الحامضه ونص حامضه معصره. هنا عندي معلقه صغيره عامره ديال المايزينا. وعندي الفاني صافي. وغادي نبداو على بركه الله. هنا كناخد اناء وكندير الزبده هي الاولى، وكنضيف عليها السكر سنيده وكنطرب مزيان حتى كيرجع ليا الخليط بحال بوماد. من هذاك السكر سنيده كيذوب ليا مزيان مع الزبده. عاد كنضيف عليهم البيض ما كنضيفوش مره واحده، يعني دفعه واحده. كنضيفوه غير بيضه بيضه، وحنا كنطربو مزيان منها باش داك الزفوريه ما كتجيناش في لي كيك، وكيطرب لينا دغيا صافي. وعاد كنضيف الفاني والقشره ديال الحامض، العصير ديال الحامض، قبيصه ديال الملحه ما نساوهاش. المهم كنبداو نضيفوا المكونات شي مور شي، وحنايا في نفس الوقت كنطربوا الخليط مزيان. كناخد سباتيل وكننزل هاد الجوانب باش الخليط كنتاكد انه غادي يتخلط ليا مزيان، يعني حتى الا كانت هكا شي زبده مليسه في الجوانب كتندمج مع الخليط صافي. ملي كنضيف هذا الفاني، العصير ديال الحامض، القشره ديال الحامض، قبصه الملح، عاد كنضيف الحليب السائل هو الاخير. واخا تشوفوا الخليط بحال كيتفصل، يعني داك الزبده مع الحليب مع البيض كيتفصل شويه، هذا هو الكيك ديال الزبده. هكا تيكون، يعني ما تخافوش من بعد من كتضيفوا الدقيق راه تيرجع ليس، يعني تيرجع رطب وزوين. صافي. هنايا بديت تنضيف الدقيق، تنضيف شويه بشويه، وانا كنطرب غير بالطراب اليدوي. تنطرب مزيان. عاد تنولي عاوتاني نضيف الدفعه الثانيه ولا الثالثه، يعني تنضيفوا الدقيق على دفعات. في الاخير عاد تندير الخميره ديال الحلويات. انا هنايا بغيت الكيك يكون شويه خفيف، ما يكونش ثقيل بزاف. انا غادي نقول لكم علاش. المهم حتى ندير هذا الطبقه ديال الجبن ان شاء الله، وغادي نقول لكم علاش بغيتو انا خفيف. الا بغيتوه يكون ثقيل، يعني خاصكم تزيدوا على هذه الكميه ديال 350 غرام، يعني تقريبا ديروا 370 غرام ديال الدقيق. انا هنايا غادي ندير غير 330، يعني شيط من الدقيق. ها نتوما تقريبا هنايا عندي شي 30 غرام ولا 20 غرام بحال هكاك. ما زدتهاش في الدقيق لانني بغيت الخليط يكون شويه خفيف. هنا بالنسبه للطبقه ديال الجبن، خديت اناء ودرت الجبن هو الاول، وضفت المكونات الاخرى كامله وطربت، يعني البيض، السكر، العصير ديال نص حامضه، الفاني، قشره ديال الحامض. المهم تنعاود معكم المكونات، راه غادي نكتب لكم حتى المكونات في صندوق الوصف ان شاء الله. وكنطرب مزيان الخليط،
والملعقه ديال النشا ما نساوهاش، وكنطرب مزيان. كناخذ هاد الخليط ديال الكيك وتنديروه هو الاول في المول يكون مدهون بالزبده، يكون بحال بوماد الزبده، وكندهنوا المول. هنا اختاريت هاد الشكل ديال المول. الا بغيتو ديروا مول غير عادي يعني مدور عادي ما ماشي هكا مثقوب، هي فين ديروا الخليط يكون شويه ثقيل. علاش؟ باش هذاك الطبقه ديال الجبن من غادي تضيفوها تبقى الفوق، ما تنزلش لتحت. انا عندي الغرض هاد الطبقه ديال الجبن تهبط ليا لتحت، باش من نقلب الكيك تكون داك الطبقه من الفوق، يعني تجيني من الفوق. فهمتوا؟ نتمنىكم تكونوا فهمتوني. كندخلوها الفران على 180 درجه. من الاحسن بلا ما تسخنوه من قبل. كنشعل عليها غير من تحت حتى كتطلع ليا مزيان الكيكه وكتنفخ، عاد كنشعل عليها من الفوق تحمر ليا غير شويه وكنخرجها. من الاحسن نخليوها تبرد مزيان، يعني حتى تبرد مزيان عاد قلبوها في صحن التقديم. انا ما خليتهاش تبرد هنايا مزيان، يعني كنت مزروبه دغيا قلبتها في صحن التقديم. ولكن جات صراحه زوينه بزاف. درت لها غير شويه ديال السكر كلاصي من الفوق. الا بغيتو ديروا الصوص كديروا شويه ديال الجبن الا عندكم متوفر، او لا كيري مطحون مع شويه ديال نيسلي صافي، وكديروا هذا الصوص كيجي رائع بزاف. مع الا عندكم لي فخوي غوج بحال الفخومبواز ولا الفريز ولا اي حاجه كتفضلوا، المهم داكشي اللي متوفر عندكم. انا ما عنديش داكشي متوفر، درتي شويه ديال السكر كلاصي وصافي مع شويه ديال الفواكه الجافه. كتجي رائعه بزاف هاد الكيكه. ديك الطبقه نتوما كما شفتوا، حيت الديكور ديال المول عندي هكا مدرج، بغيت ديك الطبقه ديال الجبن هي اللي رجعت ليا من الفوق والكيكه من تحت. صراحه رائعه بزاف ومتميزه راقيه بزاف هاد الكيكه. نتمنىكم تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. اكيد غادي تعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا على المتابعه وعلى التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. والى فيديو اخر ان شاء الله نلقاكم بالف خير. الى اللقاء.